سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم في هذا الفيديو الطريقه كيفاش تصاوبوا دي بيتيت بواط هكا بهاد الشوميز كارطوني اللي تقدروا ديروا فيهم دي دراجي ولا شوكولات تستعملوهم لعده مناسبات، فكيجيو زوينين وكما كتشوفوا ما كيحتاجوش شي جهد كتير. دونك انا غادي نحتاج هاد لي شوميز كارطوني بحال هكا. دونك راه تيكونوا في الالوان. غادي نحتاج غوبون، وغنحتاج غوبون على هذا الشكل هكا، مقص ولاكول ديال السيليكون ومسطره. دونك غادي ناخذ هذا شوميز معدم قطعته قسمته على جوج. دونك غادي ناخذ هذا على هذا الشكل هكا، وغادي نجي وغادي نحاول انني نطويه على جوج، نحاول نجيب الاطراف هادو يكونوا مقادين. دونك على هذا الشكل، على هذا الشكل هكا، وغادي نطويه وغادي دونك من بعد ما انا طويته على جوج على هذا الشكل هكا، غادي نقطعو على جوج من هنا. اذا بعد ما قطعته على جوج غادي ناخذ هذا الطرف هكا وغادي ندير له على هذا الشكل هكا. عاوتاني غادي نجيب الاطراف خص يكونوا مقادين على هذا الشكل هكا بحال هكا، وغادي نقطع هذا الطرف اللي شايط هكا. من بعد ما قطعت هذا الطرف الزايد هكا، جاني على هذا الشكل هكا، غادي نحلو بحال هكا، وغادي نعاود نجي على هذه الجهه هكا، وغادي نعاود نطوي على هذا الشكل بحال هكا. عاوتاني نتاكدوا ان الطرف لاصق فوق من الطرف الاخر، وغادي ندير له بحال هكا. كديروا له بحال هكا باش كنثبت البلاصه ديال الطويه على هذا الشكل هكا، كيجينا على هذا الشكل. غادي نعاود ناخذ هذا الطرف هذا على هذا الشكل هكا. اذا بعد ما جاني على هذا الشكل هكا غادي نشدو دابا عاوتاني غادي نطويه على هذا الشكل هكا. عاوتاني نحاول نجيب يكون مقاد على هذا الشكل هكا، وغادي نعاود ندرك هنايا باش نثبت الطويه على هذا الشكل. غادي نحلو، غادي نعاود نطويه على ندير نفس الشيء اللي درت على الجهه الاخرى على هذا الشكل هكا. دونك هانتوما كي شفتوا المره الاولى طويتو هكا، وعاودت الجهه الاخرى على هذا الشكل، من بعد طويتو على هذا الشكل هكا، وعاود من هذه الجهه الاخرى حتى هي طويتها نفس الشيء. دابا غادي ناخذ هذا الطرف هذا وغادي نجيبو نطويه على هذا الشكل هكا. على هذا الشكل هكا غادي نعاود نجي للجهه الاخرى حتى هي غادي ندير لها نفس الشيء على هذا الشكل هكا، وغنعاود نجي للجهه الاخرى. المهم غنحاول ندير نفس الشيء للجوانب بربعه على هذا الشكل هكا. وغنجي هنا غندير نفس الشيء. غادي يجيني على هذا الشكل هكا.
دونك غناخد هاد الجانب هكا، غادي نديرلو بحال هكا. دونك راه غادي يجينا ساهل في الطويه، حيتاش انا فاش كنت كنطويه من شي بلاصه كنزير على البلاصه الطويه باش كنثبتها. نفس الشيء من هاد الجهه حتى هي على هاد الشكل هكا، بحال هاد الشكل من هاد الجهه حتى هي. ومن هاد الجانب حتى كتجينا على هاد الشكل. اذا انا غادي نلصقها بالسيليكون، غنلصق هادو باش هكا بحال هاد الشكل هكا من الجوانب بربعه. وندوز معكم باش نشوفوا نعاود نفس الشيء بالنسبه للغطايه ديال البواطه. اذا بعد ما انا كملت، بعد ما لصقت هاد الجوانب بالسيليكون كتجيني على هاد الشكل هكا. غادي نعاود معكم نفس الطريقه باش غادي نصاوب الغطايه ديالها. دونك غادي ناخذ هذاك الطرف اللي شاط ليا اللي بقى ليا، غادي نعاود نفس الشيء، نعاود ندير له على هاد نصاوبو على هاد الشكل هكا، على هاد الشكل. غادي نعاود نثبت مزيان على بلاصه الطويات باش نثبتهم. غادي نقطع هذا الطرف هذا اللي زايد، اذا كيجيني على هذا الشكل. غنعاود نثبت مزيان هاد البلاصه. غادي نعاود نفس الشيء، غناخذ هاد الطرف وغادي نحطو على هذا هكا. نحاول قد الجوانب مزيان. غادي نعاود نثبتو مزيان على هاد الشكل هكا. كيجيني على هاد الشكل. غنعاود نطويه دابا على جوج هكا بهذا الشكل. نعاود الجهه الاخرى حتى هي غنطويها، ندير لها نفس الشيء. غادي ناخذ هذا الطرف هذا وغادي نجيبو لهنا حتى النص على هذا الشكل هكا. ندير عاوتاني نفس الشيء للجانب الاخر. وغندوز عاوتاني ندير نفس الشيء لهاد الجوانب بجوج. على هذا الشكل يجينا على هذا الشكل. وغادي ندوز باش نجمعها عاوتاني. غندير الجوانب هذا الجنب هكا بحال هكا على هذا الشكل. نفس الشيء الجانب الاخر. وغادي نلصقهم بلاكول على هذا الشكل. على هذا الشكل. بهذا الشكل هكا. وكيجي الشكل ديالها بحال هكا.
كيجي الشكل ديال لابواط على هذا الشكل. اذا بعد ما وجدت البواطه ديالي كتجي على هذا الشكل هكا. غادي ناخذ هاد لو روبون هذا وغادي نلصقو هنايا في الغطايه، غادي نلصقو على هذا الشكل هكا. على هذا الشكل. ندير شويه د لاكول هنايا من الجوانب. كيجي على هذا الشكل. اذا انا غادي نقطع هذا الشيء اللي زايد. انا خديت هاد الغيبون هذا، خدمت بهاد لو بلون كاسي مع هاد البوردو او لا روج، حيت البواطه عندي في لو روج. دونك غادي نعاود ناخذ هاد لو غيبون هذا رقيق وغادي نعاود ندير له على هاد، صوبو بحال هاد الشكل هكا. فانتوما تقدروا تعزلوا تخدموا باللون اللي بغيتو، الشكل اللي بغيتو. انا خدمت معكم بالطريقه. دونك شفتوها هما كيجيو ساهلين وعلى حسب تقدروا تعزلوا الالوان اون فونكسيون على ليفينمون اللي عندكم. على هذا الشكل بحال هكا. وغادي ناخذ، غادي نصاوب وريضه وغادي نلصقها هنايا في الجنب. على هذا الشكل هكا. وغادي نلصقها هنايا. على هذا الشكل هكا. نتوما كيبقى لكم الاختيار، بغيتو تزيدوا عقيقات تلصقوهم هنا اولا ديروا وريضه فوق وريضه بلي غيبون، تقدروا تستعملوا جوج الالوان، ولا كما قلت لكم الاختيار كيبقى لكم. هانتوما كيشفتوا الفكره ديال اليوم بسيطه جدا. نتمنى تكون عجبتكم الفكره وتجربوها، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد مع فكره جديده.